سامعين بها فضة. فضة خادمة الزهراء سلام الله عليها، أعطاها رسول الله، أعطى لفاطمة الزهراء هذه المرأة التقية الطاهرة النقية. هسه هذا شنو أصلها مو مهم، صارت جارية عند فاطمة الزهراء، وتعلمت الأحكام من فاطمة الزهراء، وحفظت القرآن من فاطمة الزهراء، وأول اسم نادت به فاطمة خلف الباب هي فضة. صاحت يا فضة إليك سنديني فوالله قد أسقطوا جنيني. مولانا فضة. وكانت مع السبايا في كربلاء، في كل محن آل البيت اشتركت فضة. حتى في آية تتذكرونها مولانا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، هم 4 خامسهم ياهي فضة. فضة كانت معهم صائمة وتصدقت بطعامها للفقراء. فضة وياهم كانت. فضة من تلامذة الزهراء، لم تنطق 20 سنة إلا بالقرآن الكريم. 20 سنة ما تحكي، من تحكي وياها ترد عليك بآية. هذا أبو القاسم القشيري ينقل كلام، يقول واحد يمشي بالصحراء، هو ماشي بالصحراء شاف له سوادة شاف له سوادة، اقترب من السوادة شاف امرأة عجوز، مرة كبيرة بالسن جاية، اقبلت. يقول اجاها هذا الراكب قال لها من أين، أم من الجن أنت أم من الإنس؟ أنت جنية لو إنسية؟ قالت له بسم الله الرحمن الرحيم قل سلام فسوف تعلمون. أنت أول سلم هنا وبحكي، مو تجي وتشيت بالحكي. قل سلام فسوف تعلمون. يقول أنا سلمت استحيت بعد. قلت له السلام عليكم. يقول ردت علي قالت لي بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب الرحيم. ردت عليه بآية من القرآن. يقول قلت لها منين أنت، أم من الجن أنت أم من الإنس؟ جنية لو إنسية. يقول قالت لي بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم. يعني شنو؟ يعني إنسية آدمية بني آدم. يقول قلت لها منين جاية، من أين أتيتي؟ قالت بسم الله الرحمن الرحيم من مكان بعيد. آية قرآنية هذه. قلت لها إلى أين، وين رايحة؟ قالت بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه. يعني وين رايحة؟ رايحة للحج. احكي وياي مولانا، رايحة للحج. يقول قلت لها أضالة أنت؟ ضالة يعني تايهة ضايعة. أضالة أنت؟ قالت بسم الله الرحمن الرحيم من يهدي الله